هنا نصنع الذكريات. هنا نخلد اللحظات. والكل طالب قصة. والكل عائلة فرحة. أسعد الله أوقاتكم طلابنا الأعزاء خريجي موسم 2025-2026. على بركة الله راح نبدي نستقبل حجوزات حفلاتكم بقاعتكم، قاعة دريم لاند الملكية. هذا العام راح يكون مختلف ومثالي لكل الطلاب اللي يحجزون يمنا، وأولهم خريجي الجامعات والمعاهد والمدارس وحتى الروضات. آية، تدرين احنا ما نحير بس بالطلاب، احنا نحير بعوائلهم وبجاهلهم هم. مثل ما قال حيدر، احنا ما نحير بس بالطلاب، لذلك سوينا لكم دخولية مدينة الألعاب مجاني للأطفال والطلاب والعوائل. يعني هسه أطفالكم يلعبون براحتهم، بعد ما تحيرون بيهم. طلابنا الأعزاء، كل اللي سمعتوه ولسه راح تسمعون بعد، يكمل لنا أستاذ حيدر. مثل ما قالت لكم آية، انتم سمعتوا شيء بسيط بهذا الفيديو. طلابنا الحلوين، كل اللي موجود بداخل القاعة، تصوير، دي جي وعرفاء حفل، انا انتظركم، اخوكم حيدر وزميلتي ست آية. كل اللي موجود عندنا والله سعره مناسب. وأيضا ما ننسى الهدايا. طبعا الهدايا موجودة، وكل حفلة راح تكون بها اقل شيء خمس هدايا او طلابنا وعوائلهم. زين، هاي وش قد سعرها؟ 1,000,000 دينار فقط. بلاش. ننتظركم.